الو مساء الخير. شلونك يمه؟ يمه من الساعة ابني مدشدش دولار ما ادري شلون مشتبه بالرقم. الو. اي بعد امك شنو هو الولد اشتبه بالرقم ودشدش دولار، فودينا الدولار فدوى روح ليك. اي والله بعد تروح هسه انتظر الدولار يجينا مو؟ يلا يما بعد امك بس. يما سوي انتو 2000 دينار. بعد امك اذا 5 بعد احسن. اي والله يما فدوى روحي ترى انا هم كبر امك وكبيره وتعرفين خابر نص اللي نقعد مش لا خابر. اي والله بعد روحي سوي ابو 10. الو يما سوي ابو 10 فرد نوب. لا بعد امك على وين ما اشوف والله ترى اخابر المخابره. بعد امك تعال وديني للتواليت. بعد امك تعال نمشي. ها بعد امك الف. الو يما الف برقبتك هذا. بعد روحي انا بانتظارك. بعد امك ترى طاحن سنوني. خلي العبده.